السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة كيك رول، وصفة سريعة وجميلة. لو عايزين كيك أو تورتة أو حاجة زي الجاتو هنعمله وما بياخدش وقت خالص. وصفة مظبوطة، الكيك يجنن. شيفون كيك، طريقة حلوة قوي، مقادير مظبوطة. لو عجبكم الفيديو لايك وشير، ما تنسوش الاشتراك، بيساعدني ان انتوا تشتركوا في قناتي وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ في الوصفة. شايفين شكل الكيك وجماله وطعمه أجمل، كريمة لباني تجنن. يلا نشوف المقادير. عندي هنا دقيق كيك أو نستخدم دقيق جميع الاستخدامات مع نشا. بنعمل خليط مع بعضه 90 جرام. هسيب لكم المقادير بالكوباية. 90 جرام من السكر العادي، مش سكر بودر. 6 بيضات كبيرة الحجم ده. وعندي نص معلقة بيكنج باودر. وعندي فانيلا، بيكون نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر فانيلا. وعندي تارتر، كريمة تارتر معلقة صغيرة. لو مش عندي بستبدلها بخل أو ليمون. ربع كوباية حليب، ربع كوباية زيت، زيت عادي أي زيت أكل، ما يكونش طبعا زيت زيتون. فصلت الصفارة عن البياض. وهبتدي بقى في الستاند ميكسر أنزل ببياض البيض. لو مش عندنا ستاند ميكسر بنضرب بأي مضرب بقى، إن شاء الله مضرب يدوي، بس طبعا هيطول معانا شوية. نزلت بياض البيض، وأهم حاجة الأدوات تكون نظيفة علشان يتماسك وما يكونش فيه أي دهون. نزلت بالسكر 90 جرام، بيكون نص كوباية من كوب المعياري. وأحط كريمة التارتر بتساعد على التماسك بتاع المرنج. ونزلت الفانيلا كمان. وهبتدي بقى أخلط صفار البيض مع شوية برضو من الفانيلا كده. السكر كله حطيته مع بياض البيض، يعني ده ما بيفرقش بحاجة خالص ان انا اقعد اضرب هنا وهنا. يا دوب انا هقلب صفار البيض. اهم حاجة المرنج يتضرب عندي كويس ويتماسك، اللي هو بياض البيض مع السكر. بقلب كله بس كده تقليبة، صفار البيض مع الفانيلا. وكمان هنزل بالسوائل بعد كده، يا دوب كله يمتزج مع بعضه. اقلب شوية بس لغاية ما يختلط كده الصفار ويبقى سائل، يعني لونه هيفتح شوية سنة لما اقلبه. وانزل بربع كوباية الحليب، ده لبن حليب بيكون بحرارة الغرفة، طبعا كل حاجة تكون بحرارة المطبخ. ربع كوباية من الزيت، دول بيبقى 60 جرام، لو بالجرامات 60 جرام. 60 ملي حليب، 60 ملي زيت، بيعادل ربع كوباية. بقلبهم كلهم مع بعض لما يمتزجوا كده، كل حاجة تتداخل. سهل قوي الخطوة دي، ما بقلبش كتير، يدوب تقلبتين كده لغاية ما كل حاجة تمتزج. والبياض عندي شغال زي ما انتم شايفين، ابتدى يتماسك اهو. وخدت الدقيق وذرة من الملح والبيكنج باودر. اقلب كل الحاجات الجافة دي وبديها نخلة علشان اتأكد مفيش اي كلكعة ولا تكتلات فيها. حتى برضو لو الدقيق نظيف دايما يعني ننخل بيكون اضمن. وده في الكيك بيدخل هواء، عملية النخل دي بتدخلي هواء، ما يكونش فيه اي تكتل. لما اجي اقلب ما يبقاش فيه اي حاجة مكلكعة معايا، يبقى المزيج كله حلو كده، الباتر يبقى حلو ويمتزج بسرعة. قلبت لغاية ما كل حاجة تتداخل. على ما اخلص هيكون خلاص بياض البيض جمد وجاهز ان انا اقلبه معاها. في الوقت ده الفرن شغال، هخبزها على حرارة 170، ما نزودش عن 180. اي كيك اسفنجي لو الفرن عالي عندك خليه 170، انا عندي عالي شوية خليته 170، بيطلع حلو جدا مستوي حلو قوي. شايفين خلاص البياض بقى متماسك وجميل ازاي. هبتدي اخد شوية زي يعني كده مغرفة ولا حاجة اقلبها، علشان هيبقى صعب لو انا حطيت الخليط بتاع الدقيق والصفار والخليط ده، لو نزلته على بياض البيض مرة واحدة هيكون صعب، هقعد اقلب كتير وده مش كويس. انا عايزة يفضل بياض البيض متماسك وجميل كده، علشان هو ده اللي هيخليلي الكيك هش وجميل.
بقلبه لغاية ما امتزج كده، وهبتدي اضيفه بقى للخليط بتاع بياض البيض. انزل كل الخليط عليه وهقلبهم بقى مع بعض بخفة. طبعا ما بنقلبش جامد، كل حاجة بس تمتزج، ما نقلبش جامد في الكيك الاسفنجي بالذات علشان ما يهبطش، يبقى انا عملت كل اللي عملته في بياض البيض ضيعته بالتقليب الجامد. بخفة كده. وعندي الصينية حطيت فيها ورق زبدة، ما حطيتش زيت ولا زبدة ولا اي حاجة. الصينية دي مقاس 39 في 29 اللي هو الصاج الكبير، وده هي مش مرتفعة، المفروض على حسب الحجم اللي انتوا عايزينه، يعني ممكن تقللوا هتبقى اعلى، الكيك هيبقى اعلى، بس طبعا ما بنعلهوش قوي. انا عندي الحجم ده لكنه شغال. حطيت ورقة الزبدة كده وعلت شوية معايا، هي الارتفاع بتاعها مش عالي قوي، وبسويها علشان تبقى جاهزة للفرن. طلعت كده الهوا وسويتها كويس، سويت السطح. وعلى الرف الأوسط بتاخد 25 دقيقة أقصى حاجة، 23 ل25 دقيقة. هنا استوت، كان قبل 25 دقيقة كانت مستوية. هسيبها يدوب تبرد شوية، مش كتير، مش هسيبها تبرد تماما. لو عايزينها بقى نحشيها كريمة هنلفها، أنا هلفها بالمربى الأول. مش عايزين بقى وعايزين نحشي كريمة بنلفها ونسيبها تبرد، بنلفها فاضية. بديها قلبة كده. ما تخافوش، هي سهل قوي ان هي تتعاملوا معاها، طرية وجميلة، مش هتقطم ولا اي حاجة. وبشيل الورق كده في الاول، ما حطيتش زيت ولا زبدة، هو يدوب ورق الخبيث ده وخلاص. بقطع الحواف وهبتدي بعد كده احشيها. بنزل بقى مربى على حسب ما انتوا عايزين اي نوع، عايزين نسيبها فاضية ونلفها وبعد كده نحشيها كريم زي ما تحبوا. بدهنها بس دهنة كده بالمربى، اي نوع مربى انتوا عايزينه. وهلف بقى بالراحة كده، فابتدي الفها. هي طرية وجميلة، مش يعني مش هتقطم لانه مظبوطة وسلسة معايا. بلفها وبعد كده بعد ما هلفها هسيبها تبرد. الفها كويس، طبعا ايدي انا مش بضغط جامد، بس يعني بنلف كده. وبعد كده اقفلها كويس واسيبها بقى تبرد علشان تاخد الوضع ده وما تفتحش تاني. سبتها بردت تماما كده، يعني قعدت مثلا زي نص ساعة لغاية ما تبرد. وبعد كده هبتدي احضر بقى الفراستنج، احضر الكريمة دي. كريمة لباني 1/4 كيلو، من اجمل انواع الفراستنج بجد، دي اطعم حاجة الكريمة اللباني. احلى وصفة ممكن نعملها نزين بيها الكيك والتورت والحاجات دي، مفيش اجمل منها. ونزلت كده كوباية من السكر البودر، اللي عايز يحط فانيلا، انا بحبش احط، بحب طعم الكريمة اللباني كده فريش وجميل. وانزل بكوباية من الحليب، بكوباية من الويب كريم، كريمة الطبخ، واحدة واحدة، ما بنزلهاش كلها، على حسب السمك اللي انا عايزاه بتاع الكريمة. وزي ما انتم شايفين بحط كده الفراستنج. طبعا هحطها بس اغطي علشان هحط ناتس او نحط جوز هند، مكسرات، اي حاجة احنا عايزينها. عايزين نسيبها بقى فاضية، نظبط لو احنا مش هنحط مكسرات او اي تغطية من دي، بنظبطها كويس علشان تبقى متساوية وشكلها حلو. حطيت شوية من الكريمة في الكيس علشان اعمل كده كام وردية بالشكل ده. وعندي بقى شيري، لو احنا في المية بنطلعه، ما بنخلوش عشان ما يبوظش شكل الكريمة، نحطه على بيبر تاول الأول. وبسوي كده الناتس واحط كام واحدة الشيري فوق، وبكده بتكون الوصفة خلصت. أتمنى تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير. أشوفكم الفيديو الجاي، وفعلوا الجرس. Thank you for watching. باي باي.